هاي عندنا غير السمارت. اول حركه انه واحد بس يقترب من عندها تفتح الباب مالتها. اذا مد رجله تفتح اثنيناتهم، اذا ما مد رجله تفتح بس واحد. عندك هنا موضوع ورا ما واحد يقعد حساس، بس اول ما يقعد الحساس يلتقط عليه. يعني الوزنيه مو وزنيه، هو سنسر. اول ما يلقط يغسل غسل بسيط ورا ما ينتهي مثلا المقعد. هذا التشطيب مالته. هذا التشطيب مالته. هذا النسائي والرجالي. هذا الرجالي. هذا رجالي. بدون ما تفصل طبعا النسائية. بالضبط. ما اقدر اقول شيء لازم. يا هي النسائية هذا. هذا النسائي. راح يضغط هذا النودل شغل النودل الثاني. هذا النسائي. طبعا هاي الزائد والناقص او قوة الموتور الزائد. قوة الضغط مالته. اتجاهات اليمين واليسار. طيب الاتجاه الثاني هو طالع للنهاية. هاي الاتجاهات مالته. نقول له ستوب. السلام عليكم. الفقرة الثانية عندك موضوع التجفيف. التجفيف أول ما تدوسه تسوي فلاشنج يرسل للفوق حتى لو صار واحد. هنا راح يجي طلع هواء حتى يجفف. بالمناسبة عندك تحكمات تقدر تتحكم أنت بدرجات الحرارة. درجات الحرارة عندك درجة حرارة المقعد هاي تتحكم بيها. إذا تكتبها على الشاشة هنا بس حرارة المقعد 34 أو 37 أو 41 حسب الحرارة المرغوبة. حرارة الهواء بس حرارة الهواء 44 51 58. الهواء اللي هو مقصود عليه تجفيف. استشوار صار يعني هواء مال تجفيف طبعا. هاي النقطة الثانية مال درجة حرارة المي. المي مال التغسيل اللي هسه طلع حط درجة حرارة 34 37 40 اللي هو حار. هاي الحرارة مالته. ورا ما واحد ينتهي مجرد انه يقوم من الحساس راسا راح يطفى الهواء. ورا تقريبا نص دقيقة ينسد الباب وتقدر تسده بالريموت. موضوع الهواء